السلام عليكم شيرات، كي راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا لاباس، تكونوا بخير وتكونوا هانيين ومتهنين يا ربي امين. مرحبا بكم في فيديو جديد لنهار اليوم. بداية نصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، ونبداو بسم الله على بركة الله. كما راكم تشوفوا الغاليات نتاعي، راح نشارك معكم اليوم la purée مع كره تاع الدجاج تجي من اروع ما يكون. ايا نروحوا دروك نوجدوا البطاطا تاعنا. اول حاجة بعد ما كنت غسلت البطاطا تاعي، نقيتها، قطعتها مكعبات صغيره، حطيتها لهنايا في الماء، درت لها paquet تاع جامبو ونديروا لها رشه تاع فلفل الكحل. نخلو البطاطا تاعنا طيب ونروحوا نوجدوا الدجاج. كيما راكم تشوفوا لهنا، بعد ما كنت قطعت الدجاج نتاعي، حطيته لهنايا في ال hachoir، درت معاه شوية تاع الدهان وشوية تاع القزبر مقطع. ايا ونجي دروك للتوابل. التوابل سيداتي، عندنا تابل تاع الدجاج، فلفل الكحل، شوية تاع السكنجبير وشوية تاع فلفله الحمراء. ودروك غادي نعطيكم astuce باش الدجاج نتاعكم يجيكم طري وما يجيكمش ناشف. لهنايا الشيرات غادي ديروا مزيج بين زيت ومارغرين. انا لهنا حطيت المارغرين وغادي نزيد معاها شوية تاع الزيت. شوفوا يا بنات، راح يجيكم واحد الدجاج طري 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 ما شاء الله. انا عادك لهنا ما درت معاه لا la chapelure لا والو الشيرات، درت غير كيما راكم تشوفوا، غير الزيتون، مارغرين والتوابل والقزبر، جا ما شاء الله ما شاء الله. سيداتي ما تنسيش الملح. كيما راكم تشوفوا لهنايا ملحت الدجاج نتاعي. ايا وغادي نخلطهم بال mixeur، بال hachoir. راني ندير في المونتاج وراه عقلي معاكم وعقلي مع بنتي والله. هيا المهم كيما راكم تشوفوا لهنا راني حطيت الزيت. ايا لهنا نحكموا ال hachoir تاعنا، خلط. ايا خلطي سيدتي كيما راكي تشوفي، خلطي غير الدجاجة، ما تخلطيش حاجة اخرى، خلطي غير الدجاج. المهم الشيرات كيما راكم تشوفوا نبغي نضحك معاكم، هذا ما كان. هيا لهنا الشيرات اش غادي ندير؟ غادي نحكم الطاجين تاعي تاع الطين. انا صراحة هاد الوصفات نعشقهم في الطاجين تاع الطين، يعني الطاجين تاع الطين بنتو بنه وصار. المهم اللي معليش normal ديروا في الطاجين normal عادي. درت لهنا شوية تاع الزيت ونحكموا الدجاج نتاعنا ونبداو نشكلوا في الكرات normal، كرات صغار ولا كبار ولا كيما بغيتو انتوما. ودروك الشيرات كيما راكم تشوفوا بعد ما شكلت كامل الكرات اللي عندي، حطيت لهنايا الطاجين تاعي فوق النار، بديت نقلي في هذوك الكرات شوية، نقلوهم على الجهتين البنات كيما راكم تشوفوا. كي يتقلاو على الجهة الاولى نعاودو نقلبوهم باش يزيدوا يتقلاو الجهة الزوجة. ومن بعد كينا غادي نرابي نص حبه تاع بصل. انا علاه درت نص حبه تاع بصل؟ يعني على حسب الكمية اللي راني رايحة نديرها. سما انت يا حبيبتي اذا كنتي راح ديري quantité كبيرة ديري حبه تاع بصل، تسمى على حسب الكمية اللي راكي رايحة ديريها. المهم لهنا رابيت كيما قلت لكم حبه تاع بصل، تبغوا ديروها في ال hachoir ولا ترابوها عادي. المهم غادي نخليهم يتقلاو شوية كيما راكم تشوفوا. بالنسبة للتوابل الشيرات اللي غادي نحطهم لهنايا في الطاجين تاعي، غادي ندير فلفل الكحل، شوية تاع سكينجبير وشوية تاع الكركم ورشه خفيفة تاع القرفه، تعطيكم واحد النسمه يا البنات. هذيك الرشه تاع القرفه ما تامنوش، تجيكم بنينه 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 بالبزاف. ونسيت ما ذكرت لكمش الزعفران، ديروا شوية تاع زعفران غير باش يعطينا هذيك la couleur الشابة. هذا ما كان غالياتي. هيا لهنا كيما راكم تشوفوا غادي نخلطهم مليح، يعني نقليهم غاية، بعد كي نمرق عليهم ونخلوهم يطيبوا شوية. لهنا زدت لهم غير واحد شوية تاع الجامبو، حاجة خفيفة برك البنات، parce que déjà رانا ملحين الدجاج نتاعنا. هيا المهم لهنا البطاطا تاعي بعد ما طابت درت لها شوية تاع مارغرين، ثلاثة حبات تاع الفرماج، هيا ونضربوهم بال batteur. شوفوا البنات، la purée تاعكم كي تضربوها بال batteur تعطيكم واحد القوام، قوام كريمي ما شاء الله ما شاء الله. وشوفوا لي هذاك الطاجين كيفاش طاب، déjà لقموا منه الشيرات. المهم كيما قلت لكم جا ما شاء الله، جا بزاف بنين، surtout هذيك la sauce جات تهبل تهبل يا البنات، مع la purée تجي ما شاء الله. وشهيتكم في الجنة عميراتي. هيا لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم تهلاو في روحكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، سلام.